لا يوجد أي مانع من اللقاء العلني. قول قول يا بين كبير. حزب الله والقيادة بس نحن السورية. دواعش. هلا تفقت تقولي لي باخر هالقصة؟ نكتة اليوم، نعيم قاسم ب40 الحسين يعلن أنه لا مانع لديه أن يلتقي علنا مع دولة سوريا، علما أنه حكام سوريا اليوم هن بيمثلوا بالنسبة لحزب إيران حسب ما بيدعوا يزيد بن معاوية. يعني اشهدوا يا ناس، ب40 الحسين حزب إيران يعلن نيته لمصافحة من قالوا أنهم ذهبوا ليقاتلوهم لمنع سبي زينب مرتين. حبيبي يا شيخ نعيم، تاني شيء، انت مينك لتقعد مع سوريا اصلا؟ اذا شيء بدك تشوف هن اذا شايفينك من الاساس ليقعدوا معك. بعدين شو بدك تقول لامهات اللي بعتهم على سوريا لحتى يقاتلوا هونيك دفاعا عن بشار الاسد؟ قعدتوا تقتلوا بالسوريين 12 سنة، جاي هلا تقول لا مانع لديك من لقاء علني وبكل ثقة. اتخذ الشعب له سخرية واستحل الحط من قدر الرجال، كم خدعنا قبل في أفعاله وحسبناها مثالا للكمال.